وقل بارك الله في صوتك اللهم زد فزد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. ما شاء الله سبحان الله. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. ما شاء الله سبحان الله. إن قرآن الفجر كان مشهودا. الله أكبر ما شاء الله سبحان الله. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. الله أكبر ما شاء الله سبحان الله. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. ما شاء
الله سبحان الله سبحان الله. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. الله أكبر ما شاء الله سبحان الله. بہت خوب بارک اللہ. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل. الله أكبر ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. إن الباطل كان زهوقا. ما شاء الله. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم زد فزد بارك الله. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. سبحان الله.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ما شاء الله سبحان الله. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك. اللهم زد فزد. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ما شاء الله سبحان الله. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما شاء الله سبحان الله. बहुत खूब बहुत अच्छे माशा अल्लाह. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الله أكبر. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. بارك الله. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه. سبحان الله سبحان الله. وإذا مسه الشر كان يئوسا. سبحان الله.
قل كل يعمل على شاكلته. ما شاء الله، سبحان الله. فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ما شاء الله، سبحان الله. وإذا سبحان الله. فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. وإذا ما شاء الله، سبحان الله، سبحان الله. وإذا بارك الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله قارئ صاحب. وإذا
سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. سبحان الله. ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. سبحان الله. سبحان الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. ما شاء الله. يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد. ما شاء الله. ألم نجعل له عينين. ما شاء الله. ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. ما شاء الله.
فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ما شاء الله سبحان الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. سبحان الله سبحان الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह। बहुत उम्दा लबो लहजे में आपने तिलावत कलामुल्लाह से हमें मुस्तफ़ीज़ फरमाया। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए।